السلام عليكم خوتي، صباح الخير عليكم. اليوم راح نهضروا في موضوع حساس خوتي، خاصة هاد الايام وهاد الشهور اللي جاية قبل العيد وهاد الايام كيما رانا نسمعوا كاين امراض. اليوم رانا في شحال؟ 25 جانفي 2025 خوتي. تحذير صح، مش قال تحذير هام. وزيدوا قولوا لها للناس اللي ما على بالهمش، قولوا للناس اللي ما على بالهمش، الناس اللي مش عارفه خوتي. الغنم هاد الايام راه يدور المرض، كاع راهم يموتوا لهم، ياسر من الناس اللي ماتوا لهم الغنم. وديروا بالكم خوتي، ما تدخل نعجة، ما تشري نعجة، ما تجيب على صاحبك كبش، ما تجيب ما دير والو خوتي. اللي عنده نعجة والله عنده معزات يخليهم في دارو، يحاول يوكلهم ماكله عادية اللي مولف بها، ما يتخلع ما والو، يخليهم في الدار هكا وخلاص، ما يدخل عليهم كبش، ما يدخل عليهم نعجة، ما يدير والو، خليهم هكا وما تخاف ما والو. هاد الايام راه يدور المرض تاع الغنم، كاع راهم يموتوا لهم كاع، خاصة المواله واللي راهم يدخلوا للسوق. ما تدخل نعجتك للسوق، ما تدخلها، خليه حتى يفوت هاد الايام تاع المرض، والله بيعهم في داركم. اللي باغي يشري يجي للدار وبيع له. هادي يا خوتي، ما تدخل سوق، خاطر في السوق قادر تلقى العدوى، قادر تلقى الغنم مرض، ما تحصيش. المهم خوتي هذا تحذير، كاش ما تعرف واحد صاحبك عنده الغنم، كاش ما تعرف انسان هكا تعرف امك اللي مربي الغنم، المهم قولهم بلي هاد المرض راه يدور، وما كان له تجيب نعجة داخلية، ما كان له تشري نعجة، ما تشري والو هاد الايام خوتي. هذا هو، بغيت نقول لكم هاد النقطة الحساسة، وبارك الله فيكم خوتي وشكرا، الله يجازيكم خوتي. ما تنسوش اشتراك ولايك، جزاكم الله خير.